السلام عليكم خوت، فيديو جديد. نغادرو سان لويس اليوم، وان شاء الله هذه هي البداية ديالنا باش غادي نغادرو سان لويس. so قدينا كلشي، قدينا الطوموبيل، قدينا المسائل ديالنا، خدينا الفطور ديالنا. مرة زوينة هنايا في هذا ال camping هذا اللي سميتو Zebra Bar، كيف ما قلت لكم في الفيديو الاول. كاينين des chambres، الا كانت عندك فان ديالك تقدر تجي هنايا تنعس هنا، كيعطوك les chambres، كاين كافي هنايا، كاين ويفي، كاين بزاف ديال الفضاءات فاش انك تريح، و même temps قريب للبحر. donc اخوان حاجة اللي زوينة بزاف، كتجي هنايا كتشد الستون ديالك كترتاح باش تستعد رحله اخرى ب énergie اخرى وبقوة اخرى. عمرنا الماء، بقاو معنا الطريق ان شاء الله لداكار العاصمة ديال السنغال. شكرا بزاف للناس اللي دعموني في الفيديو الاول، ونبي ان شاء الله نكون احسن في الفيديو الثاني، وبقاو مع كاع التحديات ان شاء الله بحول الله. خوت 4 السوايع و35 دقيقة من هنا لداكار ان شاء الله، نتمنوا تكون الطريق مزيان. كما كتشوفوا الخوت انا باغي نتقداو غير المسائل ديالنا، ديك الساعة نمشيو ان شاء الله الشارع. خارجين من المدرسة عندهم علامة هنايا. Vive Sénégal, vive Sénégal. Sénégal. Oui, oui. Puis Sénégal, puis Sénégal, ouais, Sénégal. Sénégal, oui. Maroc, Maroc, Sénégal, les frères. Hein? Oui. Frères. Comment tu t'appelles toi? Comment tu t'appelles? Mohamed. Ok. Et toi? Ok. Donne-moi quelque chose. Quelque chose, quelque chose. Wait. Tubaab, donne-moi quelque chose. Tubaab, donne-moi de l'argent. Ça y est, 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 ça y est. Bye bye. Donne-moi de l'argent. Ah, ton frère, ton frère, ton frère. Ton frère. Ton frère. حنا دابا كاين في station باش نديرو l'essence ان شاء الله، نكمل الطريق ديالنا، الطريق الواعر اللي ما كتملش منه. وسبحان الله العظيم هاد الناس هادو فرحانين ديال بصح، السعادة كتلاقاهم عايشين حياة طبيعية بلا تليفونات بلا تكنولوجيا بلا والو، وعايشين السعادة سبحان الله العظيم. L'essence هنا غالي غالي ديال بصح، غالي على المغرب. قول هنايا العيشة فهمتي بحال المغرب. شوف l'essence 16 درهم فاصلة 16، donc راه بزاف فهمتي. نقدر نقول لكم بلي السنغال نفس الثمن نفس الاثمنه ديال المغرب فهمتي، ما مفوتاش عليها بزاف، donc بحال. Marocain, Marocain. Ah, Coupe d'Afrique Sénégal, oui. Non, non, Marocain, Marocain, Coupe d'Afrique. Hein. Sénégal sera champion d'Afrique. Ok. Fils. Merci. Hein. Sending me the lights. I don't know what it means. Who did the lights? المهم الاصدقاء، واحد الحاجة ما وريتهاش لكم في الفيديو الاول اللي هي مهمة الى جيتي l'Afrique، الدواء هذا، والدواء هذا كيحميك من الملاريا. كنتو كتعرفوا الملاريا قبل؟ الا ما كنتوش كتعرفوها، الملاريا هي واحد البخوشه. ولا ناموسه كيف ما كنقولوا كتدكك. فيها بزاف ديال الانواع، الناس اللي كتقتلهم يا ربي السلامة ديالها كتكون سخانه تقيه. باش انك تحمي الذات ديالك تاخذ هذا، تاخذ حبه في النهار اللي كتقدر تكون مزيانه، وتا هو عنده حوايج اللي كيديرهم للذات ديالك. فقدر الله سبحانه وتعالى وتصابتي بالملاريا، الا تصابتي بالملاريا كاين هذا الدواء هذا اللي كتاخذو وتا هو كيحميك، ولكن هذا كيكون من بعد الاصابة ديالك بالملاريا، donc هذا قبل وهذا من بعد. المهم اي واحد الخوت كان باغي يمشي l'Afrique وشاف الفيديو ديالي وبغى انه ياخذ معلومات كثار على هذا الشيء هذا، ليا commentaire وانا نقول لك شنو سميت الادوية كاملة. المهم العشرين كيف ما كتشوفوا حنا كاين في تياس اذا على دكار بساعة وربع. اليوم ما كايناش الشمس الحمد لله، كاينه الضبابه، وهذا الشيء هذا حاجة زوينة اللي كتساعد في السفر، كتخليك مرتاح اكثر. الا كانت الشمس كتكون كتعرق وكتكون la pression اكثر عليك كمسافر. كما كتعرفوا الاخوان انا واحد الانسان اللي مبلي بالقهوة، فهمتي، خصني نشرب القهوة اي village ولا اي مدينة نوقف فيها، وهذه هي الحياة هنايا، الحياة زوينة هنا صراحة كيف ما كتشوفوا. Good coffee. What? Là-bas c'est du gingembre, clou de girofle et nana. نعناع tea، اتاي tea، Sénégal tea. Okay. مع الحامض الخوت. ال quartier Grand Standing. Grand Standing، Grand Standing. ومن الحياة الخوت زوينة. كاين واحد الحلاق من مورايا هنا، ما كايناش الشمس كيف ما قلت لكم، كنت بالفرحه انايا باغي نشد قهوة، ولكن جيت عنده وقفت عليه، حشومه انني ما ناخذ عنده والو، فهمتي. صراحة زيتي هذا زوين اقسم بالله، فيه كيديروه بالزنجبيل، كيديروهم في شكال حتى السنغال. شوفوا الخوت هذا البيني ديالهم، كما كتعرفوا الخوت السنغاليين راه كواريه ديال بصح. داكشي علاش جينا اليوم وقفنا هنايا في هذه المدينة هذه صغيرة نتفرجوا في هذا الماتش هذا ديال السنغاليين. يقصروا حتى هما عندهم اللهم بارك كواريه ومعروفين، كنشوفوهم في ال Coupe d'Afrique وكلشي. شحال من مرة كانوا متاهلين لل finale، داو كيسان في Coupe d'Afrique، كانوا في كاس العالم حتى هو. واو واو المقاتلة الله تقصر معاهم، يجي تقصر معاهم يجي يشلخوا لك شي رجل بالله. السلام عليكم الخوت، صباح الخير من داكار. البارح وصلنا لل camping، صراحة كان ضارني راسي بزاف ونعست حيتاش وصلت عيان. المهم جيت هاد البلاصة هادي زوينة باش نشارك معكم هاد الجو زوين. صراحة انا كاين الشتا، كاين الشتا en même temps الجو زوين، فهمتي؟ ماشي زعما كاين البرد، كاين داك الشتا والبرد وكذا كما كتشوفوا. Arab, Mauritanie. Mauritanie. Ah, ok. Marocain. Ah, Marocain. Marocain. Marocain, c'est joli. Quitte, quitte. Yeah. Sénégal. Abdou. Yeah. المهم الخوت كيف ما كتشوفوا معايا هذا الجو هذا الزويون على البحر. هذا هو ال camping الخوت. Abdallah, ça va bien. C'est الركوع. Voilà. Après tu fais comme ça, après tu donnes Dieu. السجود. Voilà. Quand tu as fini tu dis assalamu alaikum. Voilà. تسبيح. Voilà. Voilà. سبحان الله سبحان الله. Voilà. كما كتشوفوا الخوت مشتوية الدعوة هنايا. المهم ندخلو باقي مغطين هادشي بالباص، ولكن غندخلو نشربو قهوة. العشير ديالها كاين هنايا. اوفو. Good morning. Good morning from Dakar. From Dakar, yeah. استغفر الله. نشعلو البوطه اللي جبناها معنا من المغرب. عرفتي هنا عندهم واحد البوطه في شكال غليظة شي شوية. المهم العشرة ناخذ الفطور ديالنا، فطروا ونشوفوكم في المدينة، نشوفوكم في داكار ان شاء الله بحول الله. كما كتشوفوا الخوت حنا دابا في الطاكسي، بغينا نمشيو la ville ان شاء الله. ما خديناش الطوموبيل ديالنا باش البوليس كيوقفونا كيقولوا لك ال bagage كذا، خصك تعطيهم شوية. تخلصهاش تما، خصك تمشي حتى للكوميسارية باش انك تخلصها. المهم بقاو معنا الخوت، نمشيو la ville باش نشوفو التمثال اللي كاين هنايا في داكار ان شاء الله بحول الله. كما كتشوفوا هذه هي الطاكسي ديالهم، كيديك ب 70 درهم. It's 5000, it's 70 درهم, yeah, 7 euro, 70 درهم. Donc الاخوان 7 اورو اللي هي 70 درهم ديالنا، اللي هي 5000 فرانك ديالهم. كما كتشوفوا الخوت حنا وصلنا للتمثال، التمثال اللي زوين بزاف هو دابا قدامي. Mon petite exposition, ça part de l'Afrique en général. Moi, je suis menuisier ébéniste, mais en même temps artiste. Je travaille en fonction de mon état d'esprit. Les meubles rustiques, un peu en l'ancien. Quand je prends les objets de recyclage, les palettes, je fais des œuvres d'art. Tout ce qui vient dans mon esprit, j'ai envie de le réaliser, quoi. Ça, je fais des meubles un peu en l'ancien. D'application des ça, tu peux ta casquette forme de piano, ça aussi c'est des œuvres qu'on peut mettre dans la maison quelque part. Ouais. Et plein de choses avec des masques, ça c'est l'Afrique, ça tout le monde connaît ça, hein, de petites cartes qui signifient notre continent, hein, avec des variétés bois, quoi, ouais, des lampes, ouais, des guitares, ça c'était en réparation, quoi, avec des abat-jours, tout ça, quoi. Et les leaders africains comme Martin Luther King, ça part de l'Afrique, quoi, hein? C'est ça, quoi, en général. On est là avec les gosses, les petits gosses qu'on forme, tout ça, quoi. C'est l'atelier avec mon frère, là. Et merci. المهم كيف ما كتعرفوا الخوت، السيد هذا كيقاد بزاف ديال الحوايج اللي زوينين. كيف ما قلت لكم تقدر انك دير design في الدار ديالك. الا كنتو جيتو لداكار مزيان انكم تشوفوا بحال هاد الحوايج هادو، تشوفوا حوايج اللي طبيعيه، تشوفوا حوايج اللي تتقاد باليد، حيتاش اغلبيه ديال الناس هنايا كيستعملوا غير ما كاينش les machines وكذا، وكاين اليد العامله بزاف هنا. المهم خليوكم معنا الخوت، راه مشينا خدينا واحد القهوه. المهم الاخوان اللي ما كيعرفش بالنسبه لهذا التمثال هذا، التمثال هذا هو اكبر تمثال في افريقيا كامله، اللي الطول ديالو 52 متر، وفيه راجل كبير اللي شاد المراه ديالو و même temps شاد الولد ديالو بيد كيف ما كتشوفوا. Donc على حسب المعلومات اللي قريت ديالو بالطريقه باش شادو كيطلعوا للقدام بحال كيوريه المستقبل. المهم التمثال هذا كيرمز للنهضه الافريقيه، كيعني ان زعما افريقيا كتفيق من الاستعمار والعبوديه. المهم الراجل كيمثل القوه، والمراه كتمثل الامل، والولد كيمثل المستقبل. المهم فاش كتعرفوا الخوت، فاش يلاه دار التمثال هذا نهض عليه واحد الضجه اللي كبيره بزاف في افريقيا وبالضبط في السنغال، نهض عليه ضجه اللي كبيره وقالوا باللي هذا التمثال هذا ماشي 100% افريقي وماشي 100% سنغالي، حيتاش تخسرات عليه 27 مليون دولار، حاجه اللي بزاف بالنسبه للسنغاليين. كيف ما كتشوفوا تما الاب هز الولد ديالو، donc الولد ديالو. كيعني والمرة ديالو كتعني كيف ما قلت لكم الامل. خرجوا من العبوديه، خرجوا من الاستعمار، حيتاش كيف ما كتعرفوا الافارقة كانوا عبيد شحال هادي. المهم احنا وصلنا الخوت من بعد بزاف ديال الدروج اللي كانوا هنايا. المهم داكار من الفوق صراحة الجو زوين انا بزاف. صراحة البلاد ديالهم زوينة بزاف صراحة. Okay. كما كتشوفوا الخوت الثقافة الموسيقية ديال السنغاليين، حيت هاد المزيكا هادي كما شفتوهم كيجذبوا عليها وداكشي، حيت موسيقى روحانية وتقدر ما تفهم والو. انا بالنسبة ليا ما فهمت والو، ولكن فاش كتعرف باللي انت تكتشف ثقافات جديدة كتكتشف، حيت داكشي صراحة في شكل بزاف. كيف ما كتشوفوا الخوت السنغاليين معروفين ب l'entraînement، ترينيو بزاف بزاف هنا بزاف صراحة في المغرب. الشباب ديالنا وبزاف ديال الناس اللي قابلين كتلاقاهم غير في واحد البلاصة ما كينوضوش ما كيترينيوش. هذه رسالة موجهة لهم، الدريات كلشي كيتريني هنا بلاصة ديال l'entraînement. اللهم بارك اللهم بارك الخوت. السلام عليكم. كما كتشوفوا الخوت هذا مسجد ديفينتي اللي معروف هنايا بزاف في داكار، اللي شي حاجة اللي مشهور هنايا في داكار. Donc المسجد هذا كيتعتبر الطول ديالو 45، الصومعه ديالو طول الصومعه ديالو 45 متر. هاد ديفينتي كتعني مسجد الالهية، مسجد الالوهه. هاد المسجد هذا تعطات الفكرة في 1973 كملات في 1997. Donc الخوت هذا واحد الانسان اللي حلم واحد الحلمة، حلم بهذا المسجد هذا كيف ما كتشوفوا فيه بحال هكا بهاد الالوان هادو وبهذا الشكل هذا، وتم الاكتمال ديالو في 1997. الجمالية اللهم بارك سبحان الله، عنده واحد الجمالية سبحان الله. المهم الخوت كانت هذه هي اخر نقطة في داكار قدام هذا المسجد هذا الزوين بزاف اللي عنده تاريخ. نتمنى انني نكون كنت خفيف على القلب ديالكم، وان شاء الله تشوفوا في فيديو جديد في حوايج جداد ان شاء الله. نتمنى يعجبكم ال vlog ديالي، وهذا الشيء هذا كيف ما قلت لكم كندير على قبلكم، كنعتبركم عائلة ديالي ولا famille ديالي اللي خليت في المغرب.